heureux باش نسالي من هاد المشكل ديال هاد السيدة هيام. درت عليها هاد فيديو، هذا هو الاخر هاد النهار، وكنتمنى ان كتعرفوني ما كنبغيش نهضر عليها بزاف صف ملي كدير واحد الضجة على المواقع. اذا نكملوا بهاد الفيديو. راكم شفتوا انها خرجت دابا كتقول لك بين هزه بنتها معاها في الطاكسي بالليل وكتقلب على اوتيل. قالت لك بين ضحكوا عليها واستغلوها وان ما كانتش عارفه، وبين ان هي ساذجه وكتيق وكدير نيه كما كيقولوا بعض الناس اللي يدافعوا عليها، وهذا الشيء من حقهم. انا كنحترم جميع الاراء، الا انني انا بغيت نقول لها حاجه وحده. قلت لك قبيله في لا فيديو قبل من هادي، كنت كنتمنى انك تخرجي وتقولي الحقيقه، وتقولي انك كنتي مشاركه في هذا الشيء كله. راه ما غاديش يجيو يديروا هذا الشيء بلا ما يقولوها لك. وفي الاخر شفتي انك كنتي لا بلو ليزي، وخرجتي من هذا الشيء كله، وقلتي بين انك غادي ما بقيتيش غتزوجي بداك السيد، وانك غادي تكملي حياتك وغتبقاي معاهم. كتقولي قبيله الناس انا ما دارت بيا، الوغ كو عير قبيله خرجوا الناس الديرني فلوغ اللي درتي لافون ديرني، خرجوا الناس كيقولوا لك هيام ومش شحال هادي سيري كري سيري لدارك، ما عندك ما ديري تما، بعدي من دوك الناس. وكنتي كدوري فيهم، وعاد قبيله درتي في واحد المتتبعه وقلتي ليها كنعرف اش كندير. شفتي وكنتي كتسمعي الهضره انت اللي ما كتبغيش تسمعي النصيحه. يا ما نصحوك الناس وقالوا لك سيري كري كيما كنتي دايره، هذاك الهبال ديالك ديريه بوحدك مع بنتك في دارك ولا في اي بلاصه كريتيها. لكن انت اللي مشيتي لتما، وانت اللي بغيتي هادشي، وانت ما تقوليش هما بروفيتاو، تنتي بروفيتيتي منهم، باسكو تنتي كما قلتي بغيتي الدفء العائلي. قابلوا لك بنتك، كنتي دايره عليهم، انت هي الشاف ديال الدار، كنتي كدوري فيهم، كنتي دايره ما بغيتي، ما كنتي كتشقاي ما حتى شي حاجه. خلي عليك دوك لي فلوغ اللي انت بغيتي ديري فاش طيبتي. اذا هما بروفيتاو وانت بروفيتيتي. اذا فين هو المشكل؟ علاش انت انانيه كتبغي تفكري في راسك وجالسه كتطلبي بالمتتبعين؟ انت فين ما كتحصلي عاد كيبانوا لك اخواني المتتبعين نوضوا سينيالوا ليهم القنوات ديالهم. علاش هاد السم؟ علاش هاد الحقد؟ علاش هاد البغض؟ خدمي على قناتك داكو، خليو الناس يخدموا على قناتهم. جميع الناس، هاد اليوتيوب ماشي ديالك انت بوحدك، هاد اليوتيوب خصك تدخلي في راسك انه ديال كاع الناس، وكل واحد كيخدم المحتوى، واللي خدم شي محتوى مزيان وكانوا عنده المتتبعين ديالو الله يعاونو. اذا علاش بغيتي ندخلوا ونبداو نسينياليو في الناس؟ انا بعدا عمرني في حياتي وما عمرني غنديرها نسينيالي شي واحد. ملي ما كيعجبني شي واحد كنخرج وكنمشي بحالي بحال ما شفتوش، بحال ما درت والو. دابا انت بغيتي تبقاي بوحدك مسيطره على هاد اليوتيوب. علاش انت نهار اللي خرجتي الناس ساندوك وعاونوك؟ علاش نسيتي هاد الشيء؟ خليه تنتي الا قدرتي تساندي الناس سانديهم، والخدمه هي اللي غتطلع الواحد والمشاهدين ديالو داكوغ المحتوى ديالو. اذا علاش هاد الحقد فيك؟ بغيتي تطرطقي علاش؟ حيت هادوك الناس وكتقولي انا ما نسميهمش، وكما قلنا غادي تخرجي في واحد في اخر المطاف غتخرجي من ديك الدار وغتبدي تعطيهم وغادي تبدي تعيريهم وغادي تبداي تقولي فيهم شي حوايج داكوغ مختلفه. كي بديتي به هو قلتي شيطان، انا ما نجلسش معاه، وما هضرتيش بزاف على الام، قلتي مسكينه، لكن مازال جايين. راني قلت لهم قبيله وباقي غادي تشوفوا بزاف ديال الحوايج مع هيام. اذا باقيه مازال غتخرجي، باقيه كيما عادتك فين ما كيعاونك شي واحد كتخرجي كتكلمي فيه. هذه هي هذه هي الشخصيه ديالك، لانك ديما كتحقدي وديما انانيه كتفكري في راسك. سيروا سينياليو. علاش نسينياليو؟ اللي بغى يسينيالي طبعا من حقه، لكن علاش غادي نسينياليو؟ اون فان دو كونت راه كاع هاد اليوتيوب راه معمول لكاع الناس ماشي عليك نتيا. اذا بركه من الانانيه، فيقي شويه، نوضي خدمي على قناتك، سيري ديري علاش ترجعي. بركه ما تقابلي عباد الله، بركه ما تسبي الناس، بركه ما يحسب لك انك انت اللي كاينه، بركه من هادشي كله. ديري عقلك
وهذا الشيء لمصلحتك اللي كنقول لك، هذا الشيء اللي كان عندي ما نقول لك، وكنقول الله يهدي ما خلق سمعتوا، وكنقول للمتتبعين كاخت لهم، هاد المره منين يخرج اي موضوع خدموا العقل ديالكم، داكوغ، حيدوا العاطفه الا بغيتوا تكونوا منصفين وما تظلموا حد، وخذوا وقتكم فهموا الموضوع، شوفوا لو بور اي لو بوركوا، عاد تكلموا عليه، داكوغ، وما تبقاوش تسبوا، تقدروا تكلموا على موضوع وكيختلفوا الناس في الاراء، لكن بلا سبان، بلا ضرب الاعراض، بلا معيول، بلا كلام نبي، بلا حتى شي حاجه، داكوغ. راه تعلموا اننا هنا باش ناناليزيو الموضوع، داكوغ، اوبجيكتيفمون، يعني عقلانيا، نحيدوا العاطفه، حيت الا استعملنا العاطفه راه غنجيو من الناس اللي يقدروا يكونوا ظالمين ونجيو منهم، وماشي هذا هو المبتغى ديالنا. كما انني كنقول قبيله حضرت لواحد اللايف ديال واحد الاخ وكيقول لك ما بقات الثقه، انا ما غنبقى ندخل عند حد، انت اللي يبغي دخل فين ما بغيتي، والناس اللي يبغي يدخلوا فين ما بغاو، لكن لا تعمموا وتقولوا ما بقاتش المصداقيه راه متفقين علينا، لا لا، كنقول لكم ديما خذوا وقتكم ودخلوا وشوفوا القنوات وسمعوا ليهم، واخا ما تشتركوش، وشوفوا هنا وشوفوا هنا وشوفوا هنا، وشوفوا فين كتحسوا انه الناس صادقين معكم، انه الناس فين كتحسوا بالراحه معاهم، راه ماشي ما تجمعوش كل شيء في لو ميم ساك، راه باقي الحمد لله الناس مزيانين في هذه الدنيا. هادشي اللي كان عندي ما نقول، وكنقول اونكور اون فوا الهيام، انا ما غنتكلمش عليك صافي ساليت، ولكن صف الا خرجتي عاوتاني شي خرجه استفزازيه اللي فيها ما نقولوا، راه كاين بزاف د المواضيع اللي يمكننا نتكلموا عليهم، ما كايناش عينتي، وخصك تخلي في راسك انك ما كايناش عينتي في اليوتيوب، وماشي انت الاحسن من الناس كاملين، داكوغ. كوني تعلمي التواضع، تعلمي التواضع، راه تعلمي تسمعي للناس والمتتبعين، الناس اللي باغيين لك الخير، ماشي دوك اللي يقولوا لك برافو برافو على شي حوايج ما خصكيش ديريهم، سمعي للناس اللي كيعطوك النصيحه، اللي كيبغيو لك الخير، داكوغ. ما تبقيش ديري ديك لا غروس تيت باش ما تطيحيش في هذا. وثانيا انا عارفه انت كتقوليها، انا كنعرف اش كندير، اذا كيفاش هاد الناس داروها بك؟ كونوا واضحين، هادشي لعبتو درتو تفاهمتو، في الاخر شفتي راسك انه انت خديتي العصا على الدور اللي خديتي ديال المراه اللي غتخرج على العائله، وانت تقولي غادي نحبس هادشي. اذا بركه، تعلموا ان منين تساليو من شي حد، ولا تساليو من شي موضوع، ولا من شي حاجه، ما تبقاوش تعايروا بعضياتكم وتخرجوا اسراركم وتخرجوا داكشي اللي دوزتو، كيبقى انكم دوزتوا بعض الوقت بيناتكم، خليو بيناتكم، راه عطا الله ما تقولوا، راه ما كاينش على السبان ولا نخرج شنو داروا لي ولا شنو قالوا لي نكذب ولا نبقى نخربق، عطا الله ما يتقال. هذه كانت نصيحه، بغيتي تسمعيها سمعيها، ما بغيتيش تسمعيها سوقك هذاك. هادشي ضميري كان ملا عليا وخرجت كنقولوا، وكنقول لكم تصبحوا على خير الاخوان واخوات، وسمحوا لي الا كنت ثقيله شويه عليكم هادشي، حيت ما كنبغيش نفوت شي مغالطه ولا شي كذوب ولا نتعدى على شي حد ولا. اذا هادشي علاش راني متبعه معكم هذا المسلسل، مع انه بسال وما بقى فيه حتى حاجه، باسكو كلشي باين، وخص باقيين عندنا بزاف الحوايج كما قلت لكم اللي نطرقوا لهم. احبكم في الله، والى اللقاء، وشكرا لكم.